السلام عليكم. شو هذا الديمو ما يشعلش؟ شو 3.3 instable. شو كيفاه؟ نشوفو تحت كيفاه يولي. انا سامحوني ساعة مانيش نقيس مليح. هاي تروح. شتو problème في 3.3. دوكا كي نقيسو شوف كيفاه دير problème 3.3. فيريفيت l'EEPROM لقيتها ماهيش stable. دوك نفيريفيو في l'alimentation problème في 3.3. شوف instable كيما كانت instable. لقيت condensateur déjà normalement فيه 100 ميكروفاراد، هو دار 2200 ميكروفاراد. شوف شحال فيه 590 microfarad. ce qui هو في la partie تاع 5 فولت فيها 3.3 فولت. عاودت هذا قالي هذا من نتبع في ال schéma تاعو. دوك نعاودو دوك يديمارينا بربي ان شاء الله. problème في 3.3. دوك نعاودوها ان شاء الله بربي ان شاء الله يمشينا. هذا حابس carrément 1200 بزاف، هما 1026 1016 يكفي. خاطش هادي la partie تاع 3.3 كي دار 25 وعليه ماهيش obligé. هذه هي نقول لكم وين هو. قلت لكم les condensateurs ها ولا ديمارا. تما غلطت déjà لي داري باراه ركب له برك و 2200 تما 3.3 ولا تكبر في surtout في الفولت ولا microfarad 1000 1500 max 2200 ولات. هذه هي ديمارا. البركة على مولاه. هذه هي ونقول لكم وين.